रहीम साहब वो तशरीफ़ लाएँ और ख़ासा साले दूम के निसाब में शामिल नूर और अनवार का मतन पेश फरमाएं। मोहम्मद नईम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि الذي هدانا إلى الصراط المستقيم والصلاة على من اختص بالخلق العظيم وعلى آله الذين قاموا بنصرة دينه القويم. اعلم أن أصول الشرع ثلاثة: الكتاب والسنة والإجماع والأمة والأصل الرابع القياس. أما الكتاب فالقرآن المنزل على الرسول عليه السلام المكتوب في المصاحف المنقول عنه نقلا متواترا بلا شبهة، وهو اسم للنظم والمعنى جميعا، وإنما تعرف أحكام الشرع بمعرفة أقسامهما، وذلك أربعة: الأول في وجوه النظم صيغة ولغة وهي أربعة: الخاص والعام والمشترك والمؤول، والثاني في وجوه البيان بذلك النظم وهي أربعة أيضا: الظاهر والنص والمفسر والمحكم، ولهذه أربعة أخرى تقابلها وهي الخفي والمشكل والمجمل والمتشابه، والثالث في وجوه استعمال ذلك النظم هي أربعة أيضا: الحقيقة والمجاز والصريح والكناية، والرابع في معرفة وجوه الوقوف إلى المراد وهي أربعة أيضا: الاستدلال بعبارة النص وبإشارته وبدلالته وباقتضائه. وبعد معرفة هذه الأقسام قسم خامس يشمل الكل وهو أربعة أيضا: معرفة مواضعها ومعانيها وترتيبها وأحكامها. أما الخاص فكل لفظ وضع لمعنى معلوم على الانفراد، وهو إما أن يكون خصوص الجنس أو خصوص النوع أو خصوص العين، كإنسان ورجل وزيد، وحكمه أن يتناول المخصوص قطعا ولا يحتمل البيان لكونه بينا، فلا يجوز لحاق التعديل بأمر الركوع والسجود على سبيل الفرض. وبطل شرط الولاء والترتيب والتسمية والنية في آية الوضوء والطهارة في آية الطواف والتعبير بالطهارة في آية التربص ومحللية الزوج الثاني حديث سيرة لا بقوله حتى تنكح زوجا غيره، وبطلان الاسمة للمسروق بقوله جزاء لا بقوله فاقطعوا، ولذلك صح إلغاء الطلاق بعد الخلع. وواجب مهر المثل بنفس العقد في المفوض، وكان المهر مقدرا شرعا غير مضاف للعبد عبدا بقوله تعالى: فإن طلقها فلا تحل له أن تبتغوا بأموالكم ما قد علمنا ما فرضنا عليهم. ومنه الأمر وهو قول القائل لغيره على سبيل الاستعلاء افعل، ويقتص مراده بصيغة حتى لا يكون الفعل موجبا خلافا لبعض أصحاب الشافعي للمنع عن الوصال وخالف عن النيال والوجوب، واستفيد بقوله عليه السلام: صلوا كما رأيتموني يصلي لا بالفعل، وسمي الفعل به لأنه سببه موجب، والوجوب للندب والإباحة والتوقف، سواء كان بعد الحذر أو قبله لاندفاع الخير المأمور بالأمر بالنص واستحقاق الوعيد لتاركه ولدلالة الإجماع والمعقول. وإذا أريدت به الإباحة وبالندب فقيل إنه حقيقة لأنه بعضه، وقيل لا لأنه جاوز أصله ولا يقضي التكرار ولا يحتمل، سواء كان معلقا بشرط أو مخصوصا بوصف أو لم يكن، لكنه يقع ولا طل جنسه ويحتمل كله، حتى إذا قال لا طلق نفسك إنه يقع الواحد إلا ينوي الثلاث، ولا تعمل نية الصنعتين إلا أن تكون المرأة أمدا، لأن صيغة الأمر مختصرة من طلب الفيل بالمصدر الذي هو فرض ومعنى التوحد مرا في الألفاظ الوهدان، وذلك بالفرضية والجنسية والمثنى بمعزل عنهما، وما تكرر من العبادات في أسبابها لا بالأوامر عند الشافعي رحمه الله تعالى. لما احتملت قرار تملك أن تطلق نفسها سنتين إذا نوى الزوج، وكذا اسم الفاعل يدل على المصدر لغة ولا يحتمل العدد حتى لا يراد بآية السرقة إلا سرقة واحدة، وبالفعل الواحد لا تقطع إلا يد واحد.
وحكم الأمر نوعان يداوم وهو تسليم الواجب في الأمر وقضاء وتسليم مثل الواجب به ويستعمل أحدهما مكان الآخر مجازا حتى يجوز الأداء بنية القضاء بالأس والقضاء يجب بما يجب الأداء عند المحققين خلافا للبعض وفيما إذا نذر أن يعتكف شهر رمضان فصام ولم يعتكف إنما وجب القضاء بصوم مقصود لعود شرطه إلى الكمال لا لأن القضاء وجب بسبب آخر والأداء والمعنى كامل وكاسر ما هو شبيه من القضاء كالصلاة بجماعة والصلاة منفردا وفعل اللاحق بعد فراغ الإمام حتى لا يتغير فرضه بالنية الإقامة ومنها ركعين المقصود برده مشغولا بالجناية وأمها رفض غيره وتسليم بعض الشرع حتى تجبر على القبول وينفذ اعتاقه فيه دون اعتاقها والقضاء والمبني أيضا بمثل معقول وبمثل غير معقول كالصوم للصوم والفدية له وقضاء تكبيرات عيد في الركوع ووجوب الفدية في الصلاة للاحتياط كالتصدق بالقيمة عند فوات أيام التضحية ومنها زمان المنصوب بالنسل وهو السابق بالقيمة وزمان النفس والأطراف بالمال وأداء القيمة فيما إذا تزوج على عبد بغيره إنه يحتاج تجبر الركن كما لو أتاها بالمسمى وعلى هذا قال كوني بدل القدر ثم القدر أمدا للولي فعلهما ولا يضمن المثل بالقيمة إذ انقطع المثل إلا يوم الخصومة وقلنا جميعا أن المنافع لا تضمن بالإتلاف والقصاص لا يضمن بقاتل للقاتل وملك النكاح لا يضمن بالشهادة بالطلاق بعد الدخول ولا بد للمأمور به من صفة الحسن ضرورة أن الآمر حكيم وهو إما أن يكون لعينه إما لا يقبل السقوط أو يقبله أو يكون ملحقا بهذا الاسم لكنه مشابه لما حاسن لمعنى في غيره كالتصديق والصلاة والزكاة أو لغيره وهو إما لا يتأدى بنفس المأمور به يتأدى ويكون حسنا لحسن في شرطه بعدما كان حسنا لمعنى في نفسه أو ملحقا به كالوسوع والجهاد والقدرة التي يتمكن بها العبد من أداء ما لزمه وهي نوعان مطلق وهو أدنى ما يتمكن به المأمور من أداء ما لازمه وهو شرط في أداء كل أمر والشرط تفهمه لا حركة حتى إذا بلغ الصبي أو وسلم كافر أو طهورة هائل في آخر الوقت لازمة الصلاة كامل وهو القدرة يسرد للأداء ودوام من هذه القدرة شرط لدوام الواجب حتى تبطل الزكاة والعشر والخراج بهلاك المال بخلاف الأولى حتى لا يسقط الحج وصدقة الفطر بهلاك المال وهل تثبت به صفة الجواز للمأمور به إذا أتى به قال بعض المتكلمين لا والصحيح عند الفقهاء أنه تثبت به صفة الجواز للمأمور به وإن دفاع الكراهة وإذا عدم صفة الوجوب للمأمور به لا تبقى صفة الجواز عندنا خلافا للشافعي والأمر نوعان مطلق عن الوقت كالزكاة وصدقة الفطر وهو على التراخي خلافا للكرخ لئلا يعود على موضوعه بالنقد مقيدا به لأنه إما أن يكون الوقت صرفا للمؤدى وشرطا للأداء وسببا للوجوب كوقت الصلاة وهو إما أن يضاف إلى الجزء الأول أو إلى ما يلي ابتداء الشروع أو إلى الجزء الناقص عند ضيق الوقت فلهذا لا يتأتى رمسه في الوقت الناقص بخلاف عصر يومه ومن حكمه اشتراط نية التعيين ولا يسقط لضيق الوقت ولا يتعين بالتعيين إلا بالأداء كالحنث بالجميل أو يكون معيارا له وسببا لوجوبه كشهر رمضان فيصير غير منفيا فيصاب بمطلق الاسم مع الخطأ في الوصف إلا في المسافر ينوي واجب النفل عند أبي حنيفة وخلاف المريض وفي النفل عنه روايتان أو يكون معيارا له لا سببا كقضاء رمضان وتشترط فيه نية التعيين ولا يحتمل الفؤاد بخلاف للأولين يشترط فيه التبييت بخلاف الأولين أو يكون مشكلا يشبه المعيار للصرف كالحج ويتعين وشهر الحج من العام الأول عند أبي يوسف خلافا لمحمد ويتأتى بإطلاق النية لا بنية النفل والكفار مخاطبون بالأمر بالإيمان وبالمشروع من العقوبات والمعاملات وبالشرائع في حكم الآخرة بلا خلاف وأما في وجوب الأداء في أحكام الدنيا فكذلك عند البعض والصحيح أنهم لا يخاطبون بأداء ما يحتمل السقوط من العبادات ومنه النهي وهو قول القائل لغيره على سبيل الاستعلاء لا تفعل وإنه يقتضي صفة القبيل المنع عنه سبب حكمة النهي وهو إما أن يكون قبيحا لعينه وذلك نوعان وضعا وشرا أو لغيره وذلك نوعان وصفا ومجابرا كالكفر وبيع الهر وصفهم يوم النهي والبيع وقت النداء والنهي أن الأفعال الحسية يقع على القسم الأول عن الأمور الشرعية يقع على الذي اتصل به وصفا لأن القبح يسقط اقتضاء فلا يتحقق ولا بد
يبدو به المقتضى وهو النهي. ولهذا كان الربا وسائر البيوع الفاسدة وصوب يوم النهي مشروعا بأصله غير مشروع بوصفه لتعلق النهي بالوصف لا بالأصل. والنهي عن بيع الهر والمسامع والملاقي ونكاح المهارم مجاز عن النفي. وقال الشافعي رحمه الله تعالى في البابين ينصرف إلى القسم الأول قولا بكمال القبح كما قلنا في الحسن في الأمر، لأن النهي في اقتضاء القبح حقيقة كالأمر في اقتضاء الحسن، ولأن المنهي عنه معصية فلا يكون مشروعا لما بينهما من التزاد. وإذا قال لا تسقط حرمة المصاهرة بالزنا ولا يفيد الغصب الملك ولا يكون صفر لمعصية سببا للرخصة ولا يملك الكافر مال المسلم بالاستعلاء وما توفيقي إلا بالله. نعرة تكبير.